السلام عليكم تلاميذ تجديد مشترك علمي. إذا غنطرقو سيتياسيون بروبليم الثانية، هي أنني غادي ندرس الدالة الأولى اللي هي اف دي اكس إيكالا اكس وكاري. من بعد غنشوف الدالة جي دو اكس الثانية اللي هي اكس وكاري بلس 3، وغنشوفو الاختلاف ديالها بين هاد جوج دوال اللي هو آخر سؤال، يعني donner une conclusion بين 1 و 2. Donc, ندوزو la réponse ديال situation problème. Pour la première question, on dit f de x هي x au carré. Déterminer le domaine défini. عندي فونكسيون ما فيها لا راسين، يعني ما عندي حتى شرط، ما عندي لا كسر لا جذر، يعني y a pas de condition. Donc d de f هو l'ensemble R. pour justifier ممكن تكتب هنا فونكسيون بولينوميال، يعني دالة حدودية من الدرجة الثانية معامل ديالها هي 1. ندوزو لا دوزيام كيستيون. قال لك étudier la parité de f. Donc toujours on a moins x appartient à d de f. عاد عندي الحق نحسب f de moins x. donc toujours في la parité كندوز من f de moins x اللي هي الدالة عندي هي x أس 2، دونك نعوض ناقص x 2 كاري اللي هي أس 2 مع ناقص الأس بير، دونك غتبقى لنا إكس أس 2 اللي هي الدالة اللي عندي في الأول، دونك كتساوي اف دو إكس. إذن اف إي بير، فونكسيون بير. Troisième question, le taux de variation. donc soit على نفس التطبيق A appartient à D de F، B appartient à D de F، لأن كنختارو عددين avec A différent de B. La définition ديال taux de variation، on a T de AB، la variation بين A و B هي F de A ناقص F de B، كنتو في التاسع كتسميوه معامل موجه. F de A في الوسط f de x هي x أس 2، f de a هي a au carré، f de b هي b au carré. نعوض هي a أس 2 ناقص b أس 2 على a ناقص b. قلنا لا ميثود ديال طو دو فارياسيون حاول تخلص من المقام، عندي هنا ايدونتيتي رماركابل، دونك هي a موان b a بلس b على ا ناقص ب. دونك كما كتلاحظوا المقام غنختزل ب. اذا طو دو فارياسيون تي ا بي، طو دو فارياسيون انتر ا اي بي هو ا بلس بي. دونك هنا ما يمكنش نحدد عاوتاني اشاره لحقاش خدام كما قلنا في لونسومبل ار، ما يمكنش نحكم الاشاره ديال ا و بي. دونك هنا ندرس السين ديال ا بي طو دو فارياسيون. قلنا توجور في الدالة تشلجم ولا دالة بارابول كنقسم بصفر، يعني موان لانفيني صفر، صفر بليس لانفيني، يعني كندرس في هذا المجال وهذا المجال. إذن دونك نخدم على المجال الأول زيرو موان لانفيني زيرو، من بعد نخدم على هذا المجال الثاني. دونك سوا لي فاريابل اللي خديت أ في هذا المجال اي بي اوسي في هذا المجال، الى خديتي هاد العددين في هذا المجال دونك ا غيكون نيجاتيف اي بي غيكون نيجاتيف. الوغ كنأثر تي ا بي، دونك المجموع ديالهم غيكون نيجاتيف. هذا هو طو دو فارياسيون دان تي ا بي
هذا راه كنحاول ديما اضطر طو دو فارياسيون نيجاتيف. دونك الا كان طو دو فارياسيون نيجاتيف دونك اف اي ديكروسونت sur موان لانفيني زيرو، لحقاش اف دو اكس قلنا كاينين جوج حالات. عندي الحالة دابا الأولى اللي هي المعامل أ موجب، غتكون ديكروسونت كروسونت. نمشي دابا المجال الثاني غنتلقاوها كروسونت سور سوا أ في هذا المجال اي بي او سي في هذا المجال. دونك الا خديت العددين في هذا المجال غيكونوا موجبين، الوغ ديما كنأثر طو دو فارياسيون. دونك ا بلس بي غتكون موجبة، دونك طو دو فارياسيون هنا في هذه الحالة موجب كما قلت لكم، لحقاش واحد عدد موجب. يعني حنا راه شفنا دراسة عامة لهاد الفونكسيون اف اي كروسونت. حنا ما بيناش نحفظو لي كا جينيرال، نبينو الدالة على حسب السؤال. الا كان السؤال ديريكت استنتج تغيرات الدالة ممكن تستنتج من قيمة ا. هنا كيستيون ديتايي يلا ما نخدمها عادي. دونك زيرو بليس انفيني كنخدم هكا على حساب انكم تعلموا تدرسوا الدوال بشكل مبسط. يعني بحال هكا راه يتم دراسة الدوال ان شاء الله في سيزيام وباكالوريا. دونك المتغير هو اكس في كاتريام كيستيون هو الطابلو دو فارياسيون. المتغير هو اكس، الدالة هي اف دو اكس. كنضطر انني كنقسم هكا يعني المجال الاول والمجال الثاني باش نقسم نيت هنا، لحقاش المجال مفرق بصفر. يعني هاد البارتي هادي غنكونكلي في هاد البارتي، وهاد الجنب هذا غادي نكونكلي في هاد البارتي هادي. دونك عندي المجال موان انفيني بليس انفيني قسمناه بصفر. دونك من موان انفيني صفر ديك كرواسونت يعني الدالة تناقصية، ومن زيرو اللي عندي في هاد البارتي هادي بليس انفيني الدالة كرواسونت. الصورة ديال صفر هي صفر اف دو صفر. نمشيو للجزء الثاني ديال التمرين، هو اتيدي لا فونكسيون جي دو اكس اللي كتساوي اكس اس 2 زائد 3. الى لاحظتوا معايا ان هاد اكس اس 2 على حسب البارتي الاولى راه هي اف دو اكس، دونك هي كتساوي اف دو اكس بقات لينا هادي زائد 3. يعني ان جي دو اكس كتكون من الدالة اف دو اكس بلس 3. دونك كيستيون الاول بالنسبه للدومين ديفينيسيون د لا فونكسيون دابا خدام على جي. دونك هي اكس اس 2 زائد 3 ميم شوز، ما كاين جذر ما كاين كسر. دونك عندنا دي دو اف هي ا، دونك هي فونكسيون دالة حدودية بولينوميال. بالنسبه للدوزيام كيسيون هي étudier la parité de la fonction g. ميم شوز قلنا كنبداو توجور كنحسبو moins x appartient à d de g. هنا d de g la fonction d de g. donc f de moins x نعوض بها هي ناقص x لكل س 2 زائد 3، والس 2 مع الموا يمشي يبقى لنا x س 2 بلس 3. نفس المشكل هنا جي دي اكس. دونك هو ني التعبير ديال جي دي اكس كتساوي جي دي اكس، اذا جي دو موان اكس كتساوي جي دي اكس، اذا جي اي بير. دونك حتى تكون متماثله بالنسبه المحور الاراتيب. دونك بالنسبه لي زوردوني ندوزو troisième question هو taux de variation soit A appartient à D de G, même chose B appartient à D de G avec كما كنحطو لو condition A soit différent de B. donc taux de variation هو on a T ديال AB
دابا نخدم الدالة جي هي جي دو أ ناقص جي دو بي على أ ناقص بي. نعوض البغيون توجور. عندي جي دو إكس هي إكس أس 2 زائد 3. دونك جي دو أ هي أ أس 2 زائد 3. جي دو بي هي نعوض إكس بي أس 2 زائد 3. دونك هي أ أس 2 زائد 3 ناقص بي أس 2 زائد 3 على أ ناقص بي. نسامبليفي هي أ أس 2 حيد الأقواس زائد 3 ناقص بي أس 2 ناقص 3 على أ ناقص بي. نسامبليفي بثلاثة بقى لنا هي أ أس 2 ناقص بي أس 2 على أ ناقص بي. قلت لكم في الطود دو فارياسيون حاول تخلص من المقام. هذه ايدونتيتي روماركابل هي أ موان بي أ بلس بي، يعني نفس التكنيك. دونك كتساوي دونك طود فارياسيون أ ناقص بي أ زائد بي على أ ناقص بي. دونك نسامبليفي. إذا طود فارياسيون أ بي غيكون هو أ زائد بي. دونك نفس الميثود مجال التعريف هو ار، ما يمكنش نحدد القيمة إلا دخلت في الحالات. دونك غنقسم مجال بصفر. دونك قسمت المجال ار بصفر. دونك موال انفيني صفر و صفر بليس لانفيني. دونك غنخدم على جوج مجالات، سوا ا في هذا المجال ميم شوز بي موال انفيني صفر سوا باردون نكمل هاد البارتي ندوز للأخرى. إذا قلنا إلا كان في هاد البارتي غيكون نيجاتيف بي أوسي غيكون نيجاتيف. دونك كنحاول نأثر طود فارياسيون مجموع عددين سالبين غيكون أ بلس بي نيجاتيف. دونك طود فارياسيون في هاد الحالة غيكون نيجاتيف. إلا كان طود فارياسيون نيجاتيف دونك اف اي ديكرواسونت سور الانترفال اللي خدام فيه موال انفيني زيرو. ماشي البارتي الثانية سوا A appartient à 0 plus l'infini et B appartient à moins 0 plus l'infini. On a A supérieur à 0 et B supérieur à 0. تأطير ديال الطو دو فارياسيون يعني عندي مجموع. alors A بلس بي غيكون موجب. دونك اللي هو الطو دو فارياسيون وصل للقيمة ديال تي ا بي. دونك الطو دو فارياسيون غيكون بوزيتيف. إذا إلا كان بوزيتيف اف اي كرواسونت سور ديما المجال زيرو بليس لانفيني. كما قلت لكم كنقسم انا هكا على حساب نحط الجدول بهاد المجالات ديريكت. دان كاتريام كيستيون هو ديتيرميني طابلو دو فارياسيون. عندي الفاريابل توجور هو اكس. لا فونكسيون هنا صحوها جي دو اكس. دونك جي دو اكس مديفينيها موان انفيني بليس انفيني، يعني مجال التعريف ديالها. عندي الدالة هي جي دو اكس، ولكن إلا لاحظت معايا المجال تقسم بصفر. دونك غنقسم بصفر على مجال موان انفيني زيرو دي كرواسونت. ها هي في النص الاخر غتكون كرواسونت. الصورة ديال صفر جي دوس اكس هي اكس اس 2 زائد 3، ولكن جي دو صفر هي اكس صفر اس 2 زائد 3 هي 3. دونك الصورة ديال صفر هي 3. عندي الدالة اف دو اكس هي اكس اس 2 اللي انطلاقا من الجدول اللي درسناه التناقصية التزايدية.
اف دو صفر هي صفر اصلا دالة الجمع كتمر من اصل المعلم، و اف دو واحد غتعطيني واحد، اف دو جوج غتعطيك تقريبا 4. دونك ممكن السيدة اف غيمر من هاد لي دو بوان لي 3 بوان كاع، وندير التمديد ديالو غادي لانفيني. كل ما كنمشي لانفيني كنهرب على محور الافاسي شويه بشويه. دالة بير، دونك غندير التماثل بالنسبه كاين هاد البوان قلنا 4 ناقص جوج غيكون تماثل بالنسبه لمحور الافاصيل اراتب باردون. دونك تماثل محوري. دونك سي دو اف هو هذا. نمشيو دابا نشوفو الدالة سي دو جي. دونك جي دو اكس هي اكس اس 2 زائد 3 تناقصية تزايدية، الصورة ديال صفر 3 والصورة ديال واحد نعوض بها تعطيك 4. دونك الصورة ديال صفر هي 3 والصورة ديال واحد تعطيني تقريبا 4. الصورة ديال جوج 7. تقريبا تجينا اختارت هي هادي. دالة حتى هي بير غتكون متماثلة بالنسبة للأصل المعلم بالنسبة لمحور الأراتب. دونك مماثلة ديال هادي غتجيني في 1 7 هي جوج. دونك ندير مماثل ديال هاد السيدة اف. دونك هاد الدالة هادي اللي بالاحمر غنسميها سي دو جي. دونك الا لاحظت معايا نناقشو دابا الحالة اللي قلنا بان جي دي اكس كتساوي اكس اس 2 زائد 3. قلنا هادي راه هي اف دو اكس، دونك كتساوي اف دو اكس زائد 3. دونك بشحال تغيرت من محور الاراتب الفرق بين منحنى الدالة اف ومنحنى الدالة جي غيكون هو 3. دونك هو هاد العدد اللي عندي هنا. دونك انني تحولت لمنحنى بحال درت لي واحد ديبلاسمون ازاحة بالعدد 3، يعني حولت بواحد المتجه، زيد هاد السيد اف وحركتو لهاد البوان هادي 3 وغيبقى لي نفس الشيء. اذا كخلاصة ممكن نقول بان كما كتلاحظوا في الشكل هنا ان سي دو جي هو صورة سي دو اف بالازاحة ذات المتجهة. نسميها اي كتساوي شحال تحركت. ما تحركتش لشي بلاصة اخرى، تحركت على محور الاراتب اللي كنحددوه بالجي. دونك تحركت بثلاثة الجي، يعني 3 المرات الجي. دونك كتساوي 3 الجي. ممكن شي تمرين اخر بلس 4، يعني جي دي اكس تساوي اكس اس 2 زائد 5. دونك هنا غنتحرك 5 المرات، يعني السي دي اف غيبدا ليا من هاد البوان وغيكون متماثل بالنسبة لمحور الاراتب. دونك هذه هي خلاصة بانه الا زدتي عدد على الدالة يعني بحال الا كدير الازاحة على محور الاراتب. نمشيو حنا نمثلوه في لابليكاسيون باش يبان لكم اكثر. اذا هذا هو منحنى الدالة اف اللي بالخضر اللي هو اكس اس 2 كاميرا من اصل المعلم. الصورة ديال واحد جوج قلنا هي تعطيك 4. تماثل محوري بالنسبة لمحور الافاصيل. قلنا جي دي اكس حتى هي الصورة ديال 3 صفر هي 3 والصورة ديال واحد هي 4. ولكن انا اللي كيهمني هو الفرق اللي كان بين منحنى الدالة اف ومنحنى الدالة جي، هو هذا العدد اللي كاين هنا
هو زائد 3. دونك لحقاش جي دو اكس لا حيدنا 3 تولي هي اف دو اكس، ولكن زدنا 3 تكون جي دو اكس من الدالة اف دو اكس اللي هي اكس اس 2 زائد 3 اللي هو الفرق على محور. كنزيد داك العدد 3 بحال كنحرك السي دو اف للرقم 3 اللي عندي هنا بإزاحة اللي هي 3. اذا هنا كما كتلاحظوا كنغير المكان ديال السي دو اف لجهة السي دو جي بالازاحة متجهة هي 3، يعني كنحرك السي دو اف كلشي وكنديبلاصيه لهنا، كيولي كيبدا ليا من النقطة ذات الاحداثيات 0 3.